السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بالف خير امور وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. واش اموركم هانيه وكلشي مزيان؟ وهذاك الحمد لله، نتمنى بخير وعلى خير. ايوا اليوم بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا، قلت علاش لا، شحال هادي ما صورت لكم حتى شي فيديو، توحشتكم بزاف. المهم بغيت نشارك معكم مشتريات الانوري، هاد ال sac هذا كلشي انوري، عزلي واختاري هذا المكان. والله الا لقيت الهمزة والهوته يا البنات في ال magasin انورو، ما لقيت نشري كاع ال magasin. والله يستاهل اختي، والله الا يستاهل انورو، مازال شوية qualité، ماشي شي حاجة زعما تقولي. المهم ما علينا، نبدا لكم بسم الله على بركة الله. نبدا لكم على بهاد ال boîte هادي مثلا ديري فيها السلطة، وهذا صراحة والله الا زوينة، شفت فيها جوج الخضر، هنا هي الاخرى، ها هي الاخرى في ال rose، وحده ليك وحده اللي عزيز عليك. المهم شريت منها جوج، ديري ديال ال pique-nique البنات، الخرجه شي خرجه، المهم تمشي تاكلي على برا في الغابة ولا بلاصة اخرى، المهم هي مكان اللي بغات تكون. وفي هاد اللعيبات هادو يعني ديري فيها الشلاضه وديري فيها الفريت، ديري فيها اللي عجبك. المهم شريت جوج. مبغاش تحل. المهم شريت الخضر وال rose، ها هي هادشي اللي كاين. شريت هذا التيشيرت les manches longues. المهم التيشيرت هذا ماني ما جبت معايا المقاس، تسناوني نجيب لكم المقاس باش نقطع هادشي هذا. بلاتي يا اختي، وانا رجعت لكم هادشي. يلا نقطع. هكا دايرة البنات، هادو ديال الرجال. المهم تلبسيه في الدار، المهم ديري به البيجامه اللي بغيتي تخرجي به حتى هو زوين هكا داير. المهم تيشيرت manches longues هذا لقيت هذا، وشريت حتى هذا اخر تقريبا بحال ولكن ماشي نفس la marque. فين هو المقاس؟ انا حطيت المقاس. هذا Parkside اللي دار شوازيني كير، شفت ما عرفت واش شفتوه ولا لا، هو داير الاشهار ديال هاد la marque Parkside. المهم هكا داير هادشي كله نفتحو قدامكم باش تشوفوا بعينكم. والله البنات يستاهلوا انور، وحق الله الا يستاهلوا انور. انتم شوفوا زوينين انتم، هكا داير تيشيرت manches longues. المهم فيه les tailles كاع les tailles اللي بغيتو، الالوان واشكال. انا كنت زربانه شوية، j'étais pressée، داكشي علاش. فيه الموان، فيه البيجامات ديال الدراري الصغار وداكشي ديال les bébés، كلشي والله العظيم البنات الموان اللي بغيتو. فيه les bottes ديال الدراري الصغار حتى هما. المهم هكا داير فيه. المهم سمحوا لي توقف لي الفيديو حيت كاين الدعاء ديال العصر، الله اكبر. هذا مكان. المهم كاينين هاد ال slip هادو حتى هما فيه الشكيلات واللوينات. شريت هادو، شريت هذا خديت ال bleu clair، لا bleu foncé n'importe quoi. المهم شريته شنو سميتو، ماشي bleu clair، bleu marin. وشريت هذا ال gris، خديت منه جوج، كاينين جوج بياسات. المهم فيه جوج بياسات اختي. هادي ها هما دايرين هكا الشورتات. ايوا خديت حتى هادي، هاد ال pull هذا، التريكو هذا ولا ال pull، كاين فيه اللوين هذا. انا خديت ال bleu marine، كاين فيه حتى ال rouge، le rouge le rouge le rouge le rouge كي bouge، ولكن ما خديت الغوج حيت ما قلبت، خصني نلقى فيه ال S، نلقى فيه ال taille ديالي. ما قلبتش مزيان صراحة، ما فيا اللي قلب. الناس كاع عزلو كاع يختاروا، هجموا على ال magasin. المهم هكا داير، هذا سخون والله ديال البرد اختي. ولا زوين، كيجي زوين في اللبس. المهم هانتوما داير هكا الكميمات وهكا، والله الا زوين هذا. ايوا شنو اخر؟ حتى هاد ال jupe culotte ولا ال pantacourt، فيه اللوينات البنات، وعجبني فيه ال nude ولا الكاشير، داك ال couleur اللي زوين بزاف صراحه. انا خديت غير هاد ال noir هذا. المهم هكا تقدري تخرجي به في الصيف ولا تلبسيه في الدار. المهم يجي واعر ستيك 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 ستيك. خديت هادي، راه قلت لكم كاين فيه حتى المواعن البنات، فيه المواعن، فيه كلشي. المهم هادي ديال هاد ال panier هذا ديال ال vapeur. المهم بلاتي نفتحو نشوف. كديري شي حاجة وهذا ديري فيه شي حاجة، المهم باش كيفاش ما كيفاش اختي، ما عرفت كاع كيفاش. لا هكا داير هكا داير. المهم ديري فيه اللي بغيتي، ال saumon ولا شي حاجة باش غير ال vapeur باش يطيب في البخار. المهم هذا هذا ال panier هذا البنات، والله الا امور يستاهل والله الا يستاهل. كيتسد شفتو كيفاش شفتو كيفاش داير زوين، عجبني. المهم هادشي اللي كاين. شنو اخر؟ خديت هاد التقيشرات هادو، هاد التقيشرات ديال فين درت المقاص كنعرف ما كنحط المقاص في اي بلاصة. ما شو هاد التقيشرات هادو ديال البرد اختي، ديال البرد، فيها اللوينات صراحة، فيها ال nude، فيها ال gris، فيها الكحل، فيها الابيض، فيها ال rose، فيها. انا شريت الخضر، عز عليا الخضر. هكا دايرين هادو راه ديال البرد، والله تلبسيهم اختي ما تحسي حتى بالبرد، والله الا زوينين. شوفوا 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 ليا على هادشي كي داير، قطع هادشي حتى هو. والله الا زوينين هادو. المهم هكا دايرين هانتوما، فيها اللوينات وكل لون وشكل وكيفاش داير. كاينين simple، ما فيهاش ديك اللعيبات اللي كاينين هنايا بحال ال gris مثلا، ما فيهاش اللعيبات، simple ال couleur. انا شريت هذا اللون هذا، فيه ال rose، فيه بزاف الالوان. وكاينين بيجامات الجينات ديال الرجال حتى ديال الدراري الصغار البنات، والله العظيم يستاهل نقول لكم. راه فيه بزاف الناس جهجموا والله العظيم، ما بقاش الغد ليه مع بحال الا الارض بالعاد داكشي كامل ما بقى حتى حاجة. حيت كنت باغا نشري، المهم حتى من بعد نوريكم، كنت باغا نشري débardeur حيت شريت ال M. Normalement انا كنلبس ال S. هادو فيه اللوينات حتى هما، فيه جوج 1 euro، هذا جوج 1 euro. المهم خديت هذا كيعجبني اللون هذا. خديت واحد ال body، شنو هو هذا؟ خديت هاد ال body هذا في ال S، وكنت باغا هاد اللون هذا حيت فيه اللوينات، فيه الابيض والكحل وال gris وهاد اللون هذا ال nude ولا الكاشير ولا ما عرفت شنو. المهم بحال هاد اللون ديال ال débardeur عجبني والله الا عجبني، وما كان ما لقيتوش وندمت ما كنت شريتهم داك النهاري. والواحد الا لقى الهمزة والهوطه يشري وما يتسناش يقول حتى الغد ليه ونرجع، لا impossible اختي. الغد ليه تقدري ما تلقاي حتى حاجة، فهمتي؟ الناس كيعرفوا شي قال شي وشي قال شي، وهذا ما كان الناس كيهجموا كيشريو ولا كيلقاو بحال هاد العروض هادو كيشريو، ما كيشريو بزاف والله العظيم. ايوا هذا ما كانش داكشي اللي بغيتو صافي. كاينين الجينات كما قلت لكم، كاينين راه عطا الله الخير فيه بزاف. كل مرة كيحطوا ديك البياسات ولا المواعن ولا كيديروا دوك العروض، مثلا les barbecues داك التخربيق كامل تقدري تشريه ب 20 اورو. هذا كيديروا ال solde، فهمتي؟ هذاك ال solde واعر والله العظيم، surtout بحال هاد الميزة هادي ديال 1 اورو ما كان غير هزيو هزي، ما تقوليش نغدي ولا بعدو. هكا دايرين البنات ال débardeur ات صراحة زوينين. فيه اللوينات. انا خديت واحد هذا، خديت ال gris، لا ماشي ال gris، الكحل اللي فيه الكحل وهذا اللون هذا. طبعا شريت جوج، صراحة ما لقيتش la taille ديالي ال S، وهذا كاين فيه غير les grandes tailles ال M. انا قلت نشوف déjà هذا واش كي غيجي، normalement غيجي ال M، واخا كنلبس ال M. المهم خديت هذا الكحل وال nude، هذا nude ولا الكاشير ولا اللي عجبكم. شريت هاد les bas هذا، هما كيقولوا ال collant thermique. هاد les bas هذا تقدر تلبسيه، المهم تلبسيه مع la jupe، تلبسيه مع اي حاجه. هاد شحال هادي وانا نقول نشريهم، والله العظيم شفتهم في Shein هادوك، ولكن ديال البرد. كاينين حتى هادو ديال هكا ديال الصيف. هادو زوينين. les bas اختي، les bas هادي قلت لكم كاين بزاف، انا ما خديتكمش والله العظيم كاينين بزاف. اي المهم في اللبس وفي المواعين وفي كلشي. انا غير كيبان ليا صغير ولا غير كيتجبد، لا كيتجبد. باش راه خديت ال M، زعما ما خديتش taille صغير، خديت ال M. المهم هذا les bas، حنا كنقول ليه les bas كداير. شنو اخر؟ وهاد ال body هادو كما قلت لكم كنت باغا فيها بحال هاد اللون، صراحة عجبني هاد اللون وانا خديت ال S. قلت لكم مشيت لغطلي نشوف ما لقيتش، voilà. المهم ما علينا، خديت الكحل. الكحل كيجمع كلشي خلاص، ماشي مشكل. ايوا هذا ما كان. هانتوما شفتوا هذا كيبان ليا les manches longues، les manches ديالو كغيجيو كبارين. لا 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 نيكل. مهم هادشي اللي كان في شوفوا هنايا والكمام ديالو دايرين فيه هاد اللعيبات هادو، شفتوا كداير حتى هنا دايرين فيه نفس اللعيبات. لقيت قويشرات اختي الهمزة فيها شحال 1 2 3 4 5 اختي ب 1 اورو. هادو راه دايرين 4 اورو ولا 5 اورو ولا اكثر في المكازانات الاخرين، وانا شريت هادشي هذا في 5 بياسات غير 1 اورو. هو دايرو 1 اورو قسموها على 5 شحال غيدير؟ المهم 10 درهم قسموها على 5 شحال غتعطيكم؟ شحال؟ شي حتى 30 سنتيم même pas. لا المهم خديت هادو، مبقاش كنشري بزاف، عندي بزاف والله العظيم، كل مرة كنشريهم ماشي مشكل، كلشي راه يخسر كما كنقولوا هنا بالشلعه، حتى حاجة ما تخسر. المهم هادو وشنو اخر؟ شريت هاد القشرات هادو صراحة واو، عرفتي انا والله الا راطبين هادو ديال البرد، والله الا راطبين كيعجبني بحال هاد بحال البيجامات دايرين هكا، وهذا كيعجبوني. شريت فيه اللوينات اختي، شريت فيه هادو، فيها جوج، فيها الموف وفيها البيج، وهنا فيها الخضر والكحل. القشرات هادو والله الا زوينين، الهمزة وفعلا الهمزة هما راه سكرت ولا يبان الهمزة يجري يجري يصغ هادو يتقل، هادو رينا صبع ولا ريزر صبع ما كاينش. لا هنا زيت. المهم هادو ديال البرد صافي، راه البرد اصلا مشى ماشي مشكل، انا شريتهم ماشي على قضية البرد، هاد راطبين. العام الجاي ان شاء الله عيد البرد كما قلت لكم، راه ما بقاش البرد صافي، وقت البرد راه مشى. واخا normalement كاين الاعوام الفايتين في حنا في فبراير لا في ابريل، فبراير حنا في فبراير حنا. المهم كيكون الثلج normalement في هذا الشهر، وكيكون البرد بزاف، وكيكون البرد بزاف والله العظيم كيكون الثلج بزاف. ولكن هذا العام الثلج صراحة مش شفناه وما شفناه، نقول لكم انا جوج مرات وماشي كثير، قليل قليل الصراحة. المهم دابا اللي تبدل كلشي، دابا كيكون غير كتكون شوية الشتا والجو صراحة والله ما بارش بزاف، الجو زوين ديال الخروج ديال التركي ماشي ديال التركي العاد ولا مش ديال الخروج اختي، تفوج يفوج بنادم على راسو صافي. المهم هادو تقشرات، هادو تقشرات. بقاني عاد كنغير الزبيب، عن السبيب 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 اللي يمكن والله العظيم داك السبيب انا كنحملش داك السبيب اختي. بعض المرات كتنساي داك السبيب يكون فيه كيقرصك. مشيت هادو كيلوطات وشوفوا على كاع شريت منه جوج ونفس اللوينات n'importe quoi. صراحة كنت pressée، داكشي علاش جيتي pressée وما داكشي علاش شريت نفس اللون. فيها شحال من واحد؟ هاتي 1 2 3 1 3 1 جوج، بلاتي بلاتي نشوف شحال، 1 2 3 4 5، بحال تقشرات فيها 5 بياسات. المهم هاد 5 د الكيلوطات هادو انور تا هما يا اختي، فيها 5 البياسات. وانا الكلاخ الموبيل شريت منهم نفس les couleurs، وكاينين راه كاينين les couleurs والله العظيم، فيه كاينين ال couleurs، فيه الشكيلات، فيه البنوارات، فيه كاع اختي والله الا غير عزلو اختاروا والله العظيم ما نقولش ليكم ويستاهل يستاهل. المهم هاد الكيلوطات هادو ماشي مشكل واخا نفس اللون ما علينا، هاد ال slip ماشي مشكل اختي ما علينا. مرة اخرى ان شاء الله نشوف قبل باش ما ناخذش نفس اللون، لو ما تاخدي كاين ماشي مشكل. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هذا ما كان. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. انا هاري كنقول لي مين واش اللي في وقيله قناة زعما عرفتش شنو تحسن ياك تعرفت عندي راه العربية عندي راه كتخرج معوجة معوجة بحالي. ايوا الخيرات غير كدايقه، الخيرات غير كدايقه. وانا يا الهمزة عرفتو كنت كدها تقدور مشيت نتقدا وانا لقيت الهمزة وانا نشري هذا الشيء هذا. اي قيق ديال ناس نتاع هاد الفيليلات هاد والله العظيم يعصبوني هاد الشيء هذا. انا من الواحد اللي ما كيتعصبش، ماشي ما كنتعصب شوية كنتعصب ولكن ماشي حتى لديك الدرجة، فهمتوا؟ في عندي الاعصاب باردة. المهم هكا دايرين، شوفوا والله لا زوينين عندهم هاد الشكل هذا زوين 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 زوين، ستك ستك ستك. ايوا الخير هذا البنات غير كديكا. انا اللي بغيت نوريكم واحد la machine دايرين ليها ال solde، لقيتها normalement ديك la machine راه كدير 30 اورو 31 على حساب اين بلاصة فين شريتيها، وانا شريتها ب 10 اورو ولقيتها احسن والله العظيم الا زوينة. بلات البنات نرجع لكم انتم، انا رجعت لكم هذه البنات، هذه ما عرفتش هاد la machine هذه والله الا واعرة ديال الزغب، راه كتحيد الزغب من الجدور بحال الا درتي la cire حسن من كاع من la cire والله العظيم. اول مرة نشريها انتم، شريتها ب 10 اورو قطعه في ال solde وانا نشريها. كنت نجرب وسولت قبل ما نشريها اصلا، قالوا لي شحال من واحد سولت قالوا لي سوبر زوينة. المهم والله الا زوينة البنات، جربتها ما نقولش ليكم احسن من la cire والله العظيم. اول مرة نجرب هادشي هذا. انا كنت كندير la cire ما قلتش ليكم حتى les jambes هذا، ولكن هادي راه ديال حتى les zones intimes. هكا دايرة والله العظيم، هكا دايرة يا اختي انتم والله الا زوينة زوينة يا البنات، بحال فيها على ال charge، فيها على ال charge ديالها. بلاتي نوريكم كتشارجا. المهم كتجي مع هادي باش الا بديتي تسافري مثلا ديريها معاكي. وفيها هاد اللعيبات هادو، هادي ديال هكا باش نطفيها هكا باش مثلا نصب هكا، وهادي ديال les zones intimes تركبيها حيت هادي مثلا حيت شوية، المهم كدير شوية مثلا عزرت، فهمتي عزرت كيس الزرب تحسوت ولا حلو لي حورت ميار تا بريزون دوكا لا سير من بعد التمية ترا كاع عادي. وكنخطا دارك زوجني دارك تصرخو القصوح غيان مستيني الالم شوية، فهمت؟ راك زوجني داك تعاون الالم ولا باه تحسوا الالم. ها انت كتحس بداك الالم، كتحسو خفيف ديك الالم هادي ديال les zones intimes. مثلا تركب ليها هكا باش ما تحسش بالالم. انا كنحيد ليها هادشي هذا والله العظيم كنديرها هكا، ولكن les zones intimes كما قلت لكم حسن تركبوا مع هذا حيت ما كتحسيش بالالم. والله الا زوينة بحال لاصير. شحال هادي وانا درتو، نقول لكم 15 يوم باقي ما ناضش، حسن كاع من la cire. والله العظيم انا جربتها وعجباتني وقلت غادي نشري ال Philips la marque، حتى هادي شنو الماركة هادي Silvercrest هادي، ولكن زوينة والله العظيم الا زوينة. ايوا هادشي اللي كان، قلت نشري la marque ونجرب ونشوف، حيت ma collègue المهم صاحبتي من دار الخدمة قالت لي شرات فيليبس زوينة اكثر. هذا ما كان، حتى هي شرات هادي، حتى هي سولتها قالت لي راه زوينة زوينة. وشوف المهم كون ما سولت ما نشريهاش والله العظيم. انا كي كنشوف هاد الشيء هذا كنشوف ملي كنشوف هاد الشيء كيقول لي كيصحاب لي بحال الا درتي ديك gilet تاخذ، الا كدير gilet راه كينوض الزغب دغيا وكي هاي كيتبع كيتقص الخيران، هاي كيتبي زواره. المهم هاي كيتبي طلق مدا سردين الزغب حتى غير هاد لوري اللي مثلا خطا دوهو خطا تكازون دا ما سيتم تكازون la cire زوينة احسن كاع من la cire. والله هادي نصحكم بها البنات اللي ما كتعرفوش شريو هادي زوينة. ايوا هادشي اللي كان لقيتها في ال solde وانا نشريها. المهم ال solde البنات الواحد الى لقى ال solde ما يفوتش هادشي اللي كان. ايوا كنتمنى هاد الفيديو الى الاعجاب ديالكم، والى عجبكم ما تنساوش تابوناو وديروا الاشتراك وال like البنات، والله كنت بارطاجيو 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 بزاف الفيديو باش يوصل. يلا السلام عليكم.